اتوقع الوضع زاد عن حده. ها شنو؟ منشطات لو شنو؟ قل لي، ما قلت الواحد شنو؟ ذيك المباراة سجل هدفين، وبعدها كريستيانو رونالدو اصبح اكثر من ساهم بالاهداف ب 2023. عبرناها، غلسنا. بهاي المباراة بالشوط الاول سجل هدفين، وكريستيانو رونالدو بعمر 39 يصبح اكثر من سجل الاهداف بسنة 2023، متفوقا على هالاند ومبابي. يا ناس، يا عالم، هذا العجوز الخرف نافس اربع اجيال، اربع اجيال نافس. هذا مو انسان هذا، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر عليك. ولك نافست الجيل القادم، كافي خلاص، انطي مجال لغيرك. لهذا السبب نقول رونالدو اكبر من كرة القدم، رونالدو هو اللي شهر كرة القدم، رونالدو هو اللي انطى قيمة لكرة القدم، رونالدو اكبر من كرة القدم، رونالدو مو افضل لاعب بالتاريخ، لا، رونالدو افضل رياضي عبر التاريخ.